السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو جديد معكم لعبة FC Mobile. اول ما نبلش فيديو اشتركوا تحت بالقناة وحطوا like وخلينا نبلش. طبعا بهذا الفيديو راح افتح معكم تفتيح باكجات، لعبت شوي خلف الكواليس، يعني اجمع باكجات كويسة. اول package جمعته اللي هو بالمهام بيعطينا لاعب من 75 لل 70. خلينا نفتح اول package هذا هيك الخفيف. اوف، بين عليه لاعب كويس من الاوروغواي، CP، لاعب اتلتيكو مدريد، جيمينيز كويس. يعني حاليا اي لاعب بيجينا فوق ال 80 بالنسبة لنا كويس ورائع. يعني بعدين كمان جاينا 3 لعيبة 70، واجانا تحرير الحملة وتحرير المقايضة. هلا صرنا نقدر نعمل مقايضة كمان. وهلا طبعا بالركلة البداية انا لعبت كمان فيها خلف الكواليس شوي، وجمعت اول package بيعطينا بس لاعب 60. خلينا نفتحه هيك مشان الحظ يكتمل، يعني اكيد ما ريجينا فيه شيء. وهذا اللاعب هون هذا ال package اللي هون نختار فيه اي بلد، اي بلد بدنا اياها اللاعب بيجي منه وبيجي منه، يعني يا لاعب كويس يا لاعب ما كويس. انا طبعا بما انه بحب البرازيل بده يجينا لاعب زائد 80 ولاعب زائد 70 و200 المازة. وبنقول بحظ المتابعين اللي حطوا like. هاي اول شي اجتنا 200 واجانا 100,000، هدول المضمونات. اوف، لاعب 84 كويس، لاعب 73 GM كمان هلا بنستخدمه، ST 73 عنا منه، حارس 72 كويس، CP 72 هلا مستحيل نقدر نستخدمه لان صار في عنا لاعبين كويسين. وطبعا هلا بدي افتح هاي مشان يجينا الطابة، يعني طابة FC. هلا قبل ما نروح على المتجر ونبلش فيها نفتح فيها باكجات، اول شي بدنا نحط بناء تلقائي نشوف فريقنا ايش يصير فيه. كنا 71 صرنا 74، وبعد ما شلنا الاحتياط كلياتهم وصلنا ل 76. خلينا نشوف ايش في المقايض، بركي خرجين قايد شي. طبعا طلعت كل المقايضات كلهم صعبة حاليا علينا، كلهم بدهم لاعب زائد 80 ولاعب 85. هلا بنجي على المتجر. اول شي بالمتجر بنبلش بالشغلات المجانية. طبعا هذا اول واحد مجاني بيعطينا لاعب من 85 ل 86. وهلا بنفتح package بحظ المتابعين اللي اشتركوا بهذا الفيديو. بسم الله، والله شكلكم حظكم كويس. شكله لاعب فرنسي، RW، باريس، ديمبلي. ديمبلي من اول، يعني لساتنا بالحلقة الثانية واجانا ديمبلي، ايش بدنا احسن من هيك؟ او 3 ملايين اصلا على حالتنا نحن نستخدمه، ما خرج نبيعه حاليا. بعدين هلا بنكمل ال package الثاني المجاني اللي بيعطينا لاعب من 70 لل 88. وان شاء الله كمان يكون هيك الحظ الكويس اليوم معنا. اعطانا لاعب 74، ما نستخدمه كثير. طبعا نفتح هلا package ب 800 المازة بيعطينا لاعب من 75 لل 95. يعني شوف اللعيبة هون، لعيبة كويسة، فيه هنري وفيه محمد صلاح، ويعني فيه لعيبة كتير كويسة، في لعيبة بعرفهم، في لعيبة ما بعرفهم. بسم الله، وبنفتح أول package. أول package أول شي 100,000، بعدين لاعب 76 شكله حظمه كويس كتير، 75، وبلشنا ننزل لتحت 70. نعم هال package كان ما كويس كتير. خلينا نفتح package تاني. وبسم الله هلا كمان نرجع على حظ المتابعين، بس يلي كل المشتركين. اوف والله كل المشتركين كويس. اجاني حارس 84، وبلشنا ننزل عن 80. يعني هدول الحارس مثلا 79 مستحيل اقدر استخدمه، ال ST 72 في عندي احسن منه. هالمرة بفتح package بحظي، يعني شوف حظي. اول شي 100,000، بسم الله. ما حظي هالمرة عادي، يعني مو عادي حتى، ما كويس، حتى لاعب 80 ما جينا. وبنفتح اخر package معنا لليوم. بسم الله. لاعب 78، بس يعني هيك بطاقته غريبة شوي. لاعب 76، لاعب 84، 74، لاعب 79. طبعا هلا بعد ما فتحنا الباكجات بدنا نرجع نعمل بناء تلقائي وشوف فريقنا شو بده يصير. هلا كان فريقنا 76، وبسم الله نشوف فريقنا شو بده يصير ل 78، يعني عالي بشكل كويس. طبعا هلا اذا شلنا هدول يمكن نوصل لل 80. حاليا هيك فريقنا صار 80، يعني من اول حلقتين وصلنا الفريق لل 80، هذا شي كويس. ومعنا تقريب معنا تقريب المليون، معنا 70,000. اوف، كمان هون اللي يعطونا package لاعب من 65 ل 74، ولاعب من 70 ل 88. نفتح بحظ المتابعين كمان مرة تانية، لأني حظكم أحسن من حظي. 72، ما بلشنا ننزل. هي كمان 5 لعيبة من 65 ل 74. بسم الله. 74، 73، 65، 65، 65. يعني أصلا على حالتين كان مستحيل يجينا لاعب مثل العالم وخلى بين هذا ال package. هاد كمان من 65 ل 74، ومن 70 ل 88. وبجوز يجينا من المكافآت كافاني، هدول المكافآت المحتملة، بجوز يجينا فيها كافاني وبجوز يجينا جريليتش. على هو يجينا جريليتش، يعني أنا هذا اللاعب كتير بحبه. بسم الله، يلا يا جريليتش. ما حظ، بلش هيك ينزل سهم الحظ. وبسم الله بنفتح package، وهذا ال package كمان مرة يجينا منه شي كويس يعني مبينة، بس هيك بنفتحه. جينا ما قلت لكم ما يجينا شي منه كويس. اوه، هون بيجينا لاعب GM 89، يعني هذا حاليا اقوى لاعب عنا اياه. يعني طبعا هذا الاشارة، هذا الطريق مستحيل اعمل له skip، اكتر طريق بحبه. طبعا هون كمان في باكجات هدايا مشان الكريسماس. في لاعب مضمون يجينا من 87 ل 92، يعني عملنا فتح باكجات بوقت كتير مناسب. يلا يا بسم الله، اي لاعب بده يجينا. بسم الله. وشكله walkout هولندي GM، هذا من الاسطوريين. خلت اجاني، خلت من اولها. يا بسم الله، بده يجيني من هاد اللاعب ما بعرفه، لاعب ارجنتيني. بسم الله، خلينا ناخده. والله فريقنا هيك يعني حاليا طار، صار بالسما. شو اجى اثنين منه؟ ايش تستفيد منه اثنين؟ ها، عشان اذا بدي اطوره بصير تطويره علي سهل. هذا كمان بدي يجيني حارسين 81، بس في عندي احسن منه. المشكلة من بيع، ما بس اذا منبيع هلا. ST مو حارس، ST 90 ويلسون. يا سلام على الحظ. كمان خلينا نفتح هاي الهدية اللي هون، هاي ما راح تعطينا شي. هلا بعد ما اجينا كل هاللعيبة الخارقة، خلينا نحط بناء تلقائي 82، نشيل هدول هلا من هون. حاليا فريقي كان اول ما بلشنا كان تقريبا 72، هلا وصل على 85. بس وهيك وصلنا معكم لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو حطوا like، واذا عجبكم محتوى القناة اشتركوا تحت بالقناة، والسلام عليكم.